السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير نتوما وليداتكم وحبابكم. حبوباتي، اليوم جيتكم غبرت عليكم بعدا واحد الظروف اللي خلاتني نغبر عليكم. ان شاء الله دابا نشاركها معكم حتى هي في الفيديو الماجي ان شاء الله. اليوم جيت باش نشارك معكم واحد الوصفه رائعه، واحد الوصفه عجيبه دايره ضجه البنات في المواقع التواصل الاجتماعي. غادي نشاركها معكم، رائعه جربتها انا. عارفين يا البنات ما كندير لكم شي حاجه حتى كنجربها، لما جربتهاش راه ما نقدرش نشاركها معكم، حتى نجربها وتعطي لي في ديالها عاد نشاركها معكم. هذه البنات كاين دابا واحد الريح داير ديال لاغريب، ديال كورونا، ديال بزاف د الحوايج. دابا تخلطات لينا كورونا، دابا راه تتعرفوا كورونا كيفاش دايره دابا، ولات بحال لاغريب، ولا لي ما كاينش شي عائله اللي تمشي ليها وما تلقاش فيها شي واحد دوز كورونا. كان انا البرده البنات، وهي هاد الوصفه كانوا صيفطوها ليا الناس الله يجازيهم بخير، قالوها لي. ومن بعد بديت كنلقاها فوقاش ما دخلت اليوتيوب تلقاها في الوصفات اللي يحينهم الناس الاخوات الاطباء، ماشي شي وحده اللي ماشي اللي يحينهم الناس اللي ماشي زعما ما قارينش على التغذيه ولا على الصحه ولا على الناس ديال اللي مختصين في داكشي ديال الطب البديل. المهم حبوباتي انا غنقول لكم اشنا هي بعدا كتصلح الكحه وكترجع الذوق ديالكم الا تبعتوها البنات. هاد الوصفه هذه تبعتوها 4 المرات في الاسبوع، راه غادي تشوفوا واحد الفوائد كثيره. وسيرتو مولي الكحه، راه تكون عندك الكحه كيف ما كانت، غادي تجرب هذه وغادي ترحم ليا الوالدين. اول حاجه البنات البصله راه فيها فوائد كثيره. البصله هي كاين البصله، انا درت بصله 2 بصلات بيضين، ودرت بصله حمراء صغار على حسب الناس، عدد الاشخاص اللي عندكم. هنا عندنا البنات عندنا الباديانه ها انت راني جيمات على هذا الشكل. هذه شفتوا الباديانه كيفاش دايره؟ هاد الباديانه البنات موجوده عند العطار، هي جبتها انا وغسلتها. ما كتغسلوهاش كلها، كتغسلوا غير الحاجه اللي غتستعملوا في هذيك الساعه، حيت غادي تغمالي الا غسلتوها. وعندنا القرنفل انا ما كثرتش فيه، راه ما كيبانش بزاف، بلاتي ندير يدي لتحت. درت انا غير 7 الحبات ديال القرنفل، حيت انا البصله ما غنديرش الشوربه كثيره بزاف. وعندنا معلقه ديال الكمون كبيره، الكمون بوحدو اللي ديروا في التوابل. وعندنا هنا زيت العود. بسم الله كنشدو هاد البنات البصله كيف ما قطعتوها حيت غادي طيب، كنديروها في كوكوط. كنقطعوا البصله كيف ما قطعتوها، راه البصله راه داغي كطيب الا سديتو عليها في كوكوط على حسب عدد الاشخاص. راه كاين اللي كيدير حتى 5 البصلات، انا دابا درت غير شويه حيت ما كيبغيوهاش لي الدراري، كنعطى لهم هي الاخرى. هنا هذه الباديانه نجيمات، هادو عادي رفع ما تخافوش منها. الاخت اللي صيفطات ليا قالت لي ما تخافيش منها، ديري على حسب تحفنا هكا بيديكم، ما تخافيش منها. القرنفل اللي ما تكثريش. بسم الله. وهنا البنات القرنفل راه درت غير 7 الحبات. من بعد ما درت هاد القرنفل والباديانه والبصله غادي نضيفوا دابا الماء. بالنسبه للبنات انا درت هذا الشيء. والكمون حاولوا ما ديروهش حتى الطيب هذه، عاد غادي نديروا الكمون. وزيت العود غادي ندير قيمه 2 معالق كبار. بسم الله. عجيبه هذه البنات، هذه راه لا كون ما جربتهاش انا ما غاديش نشاركها معكم. انا راه جاتني واحد الكحه، هلكاتني واحد الكحه جاتني انا ووليداتي. لو كون بقات فيا تهلكت، شريت السيروات ما خليت اشنو درت. ولكن هذه هي الاخرى، هذه شربتها 2 مرات انايا، حيدت مني الكحبه. البنات هي بعد ما طيبنا الشوربه اللي قلت لكم ديال الباديانه وطحناها البصيله وطحناها، راه حيدت القرنفلات. واخا بقات لي شي دوك الفريتات ديال ديك الورده ديال القرنفل ماشي مشكل، هيا طحنتها وصفيتها.
دابا غادي نديرو داك الكمون. انا درت فيها زيت العود ملي كنت كنطيبها قبل ما طيب. اللي بغى يزيد زيت العود يزيدو ماشي مشكل. هذه البنات راه مجربه، راه البنات انا راه كنت شداني واحد الكحه ما نقول لكمش عليها، راه كون ما جربتهاش ما غاديش نشاركها معكم. راه كتعرفوني انا لما شاركت ما مجرباش الحاجه راه ما نشاركهاش معكم. والطريقه راه سهله، وعطيوها لوليداتكم الكبار والصغار، راه رائعه. وباي باي حبوباتي، الى الفيديو القادم ان شاء الله.